هل تعاني من السعال المستمر أو تشعر بضيق في الصدر والتنفس؟ الحل موجود في الطبيعة وبين يديك. اليوم سنحضر وصفة تقليدية فعالة جدا لتهدئة الصدر وتنظيف الرئتين. لهذه الوصفة نحتاج إلى 3 مكونات بسيطة ومتوفرة. أولاً، ملعقتان كبيرتان من السمن الطبيعي أو ما يعرف بالدهان الحر. ثانياً، ملعقتان كبيرتان من عشبة القرطوفة المرحية ناعماً. وثالثاً، ملعقتان كبيرتان من العسل الطبيعي. طريقة التحضير سهلة جداً. في وعاء نظيف نقوم بوضع السمن ونضيف إليه مسحوق القرطوفة والعسل. نمزج العناصر الثلاثة جيداً حتى نحصل على خليط متجانس يشبه المعجون. أما عن طريقة الاستعمال فيأخذ المريض ملعقة طعام واحدة في الصباح وملعقة أخرى ليلاً قبل النوم مباشرة لضمان أفضل النتائج وتهدئة السعال طوال الليل. جربوا هذه الوصفة وشاركوا الفيديو ليعم الخير. لا تنسوا الاشتراك في القناة للمزيد من الوصفات العلاجية. دمتم بصحة وعافية.